سلام البنات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ديال اليوم. كيف ما قلت لكم غادي نوريكم كيفاش نفصلوا ديريكتومون على التوب من بعد ما درنا الفيديو ديال الكورساج اولا ديال الباترون الاساسي. واللي ما شافوش غادي نخليه في صندوق الوصف لتحت اللي بغى يعاود يشوفو. انا خديت التوب وطويته على جوج، خليت الوجه هو الداخلاني، غادي نقادو من بعد ما قادينا التوب ديالنا فوق الطبله. طويتو كما قلت لكم على جوج، الوجه ديالو هو اللي داخل، هاد الجهه المحلوله هي اللي من جهتي. غادي نبداو دابا نفصلوا الامام هو الاول. دابا ملي غادي نبغي نفصل فوق التوب ديريكتومون غادي ناخذ غير النقاط الاساسيين هما اللي غادي نرسم بهم، هما اللي غادي نحط فوق التوب. اما بالنسبه للمبتدئات كنصحهم يرجعوا للفيديو اللي فات اللي غادي تلقاوه في صندوق الوصف لتحت. يعني كيف ما الطريقه اللي درنا في الباترون فوق الباترون تقدروا تحطوا هذيك القاعده كيف ما حطيناها فوق الباترون تقدروا تحطوها فوق التوب. من بعد ملي تعودوا على الفصاله تقدروا ديروا بحال كيف ما غادي ندير انايا دابا. هاد التوب هذا غادي نصاوب منه قفطان. لو غنجي لهنايا حيت هاد الحاشيه التحتانيه ما مقاداش غادي نقادها. غادي ندير واحد الخط باش نخدم عليه. الو غنجي من هنايا غادي ناخذ الطول ديالي، الطول ديال القفطان زائد 4. من هاد النقطه هذه غادي ندير ثاني واحد الخط عمودي هكا بزاويه قائمه، وغنجي من هنا لهنا غادي ندخل بجوج سنتيم. هاد 2 سنتيم ديالاش؟ هاد 2 سنتيم ديال السفيفه، هي ما كتكونش داخله في عبار، يعني غنحيدوها من الاول على طول القفطان. ديما الا كانت عندنا البياسه محلوله من القدام كنديروا بحسب الخياطه، سواء كنا بغينا نديروا ليها السفيفه او كنا بغينا نجمعوها غير بالماكينه. ضروري خاصنا نخليو يا اما سنتيم ديال الخياطه، ولا الا كانت السفيفه من الاحسن نخليو 2 سنتيم. في حاله كاع جاتنا البياسه مزيره اولا شي حاجه كنلقاو بعدا هذاك السنتيم كنزيدوه في البياسه. كنحاول نبسط على قد ما قدرت باش المبتدئات يفهموني. غنجيو لهنايا وغادي ندير الدوره ديال العنق، غادي ندير فيها 8 حيت ما بغيتهاش تكون كبيره بزاف. وغنجي لهنايا غندير 10 سنتيم وغنوصلها بحال هكا، وغنجي ناخذ العرض ديال الكتف مقسوم على 2 زائد 1. غنخلي هذيك 2 سنتيم اللي خلينا ديال السفيفه وناخذها من هنا من هاد البلاصه هذه بحال ما هكا. وغنجي من هاد النقطه هذه اللي درت غناخذ عرض الصدر مقسوم على 4 ناقص 2. عرض الصدر مقسوم على 4 ناقص 2. وغادي نحط النقطه هنا ونجي ندير واحد الخط، ندير خط الصدر هكا. من بعد ما درت هاد خط الصدر
هاد 21 ديال الكتف اللي عندي هنايا غادي نجي ونحطها هنا بحال ما هكا. هاد المسافه اللي عندي من هنا لهنايا غنقسمها على 3. هاد المسافه هذه اللي عندي من هنا لهنا غنجي ونقسمها على 3 ونحط نقطه. من هاد النقطه هذه غادي ندخل ب2 سنتيم بحال ما هكا من هنا لهنا 2 سنتيم، وغنجي لهاد النقطه هذه ديال الكتف غادي نهبط منها ب4 سنتيم. هاد النقطه هذه ديال 4 سنتيم غادي نصلها مع هذه. غنجي لهاد الخط ديال الصدر هذا غادي ناخذ الدوره ديال الصدر مقسومه على 4 زائد 1. الدوره ديال الصدر مقسومه على 4 زائد 1. وكيف ما قلت لكم كناخذوا العبار من هاد 2 سنتيم لهنا، ما غاديش نحسب من هنا، ما غاديش ناخذ العباره من هنا، لا غناخذ العباره من هاد الخط هذا اللي درت. غنجي ونحط نقطه، غناخذ البيستولي غنجي لهاد النقطه مع هاد النقطه هذه مع هذه غادي نصلهم. هكا غادي نجي ونعبر التركيز شحال فيه، حيت ما بغيتش الكم يكون عندي عريض بزاف. راه غادي نشوف من دابا شحال فيه 30. غادي يجيني كبير بزاف. الا بغيتو الكم ديالكم يجي مجموع من هاد الجهه هادي ديال التركيز خاصكم تنقصوا من الدوره ديالها. الو كيفاش غادي نديرو باش نقصوا من الدوره ديالها؟ من هاد الخط هذا ديال الصدر الا جانا التركيز كبير غادي نجيو لهاد الخط هذا ديال الصدر وغادي نطلعوا ب2 سنتيم. شحال ما طلعنا من هنا لهنا من الخط ديال الصدر للفوق شحال ما كيصغر عندنا التركيز. الو دابا ملي طلعنا بهاد 2 سنتيم غادي نعاود ثاني ندير واحد الخط اخر. كيف ما شفتوا دخلت غير من هاد البلاصه هادي، ماشي كنبقى طالعه بهذيك 2 سنتيم، لا غير من هنايا غير من التحت، كنرجع للسطر ديالي الاول. غنحسب دابا شحال عندي فيها. دابا عندي فيها 26 مزيانه. هاد الخط دابا غادي يولي بحال ما هكا. واخا غنجي من الفوق من الخط الفوقاني وغادي ناخذ الطول ديال الحزام. من هاد النقطه هادي غادي ندخل ب2 سنتيم بحال ما هكا. غناخذ البيستولي من هاد 2 سنتيم اللي زدنا هنايا غادي نوصلها مع هاد النقطه هادي بحال ما هكا. من هاد الخط ديال الصدر لهاد النقطه هادي ديال الحزام غادي نشوف شحال عندي فيها. عندي فيها 16، هي اللي غادي نحط هنايا 16 سنتيم باش نديرو الخط ديال الحوض او الباسا. من هنا لهاد النقطه هادي غادي ناخذ الدوره ديال الحوض مقسومه على 4 زائد 1. الدوره ديال الحوض مقسومه على 4 زائد 1. فين ما خرجت ليا العباره غادي نحط نقطه بحال ما هكا. غنجي ناخذ البيستولي وغادي نصل هاد النقطه هادي اللي خرجنا بها من هنايا. دابا غادي نجي لهنايا لتحت وغادي نشوف شحال بغيت ندير في العرض ديال القفطان ديالي. عندي الثوب وافي بزاف، يعني نقدر ندير فيه شحال ما بغيت ديال العرض. انا غادي ناخذ العرض كامل ديال الثوب. غادي نجيب مسطره وغادي نسطر بحال ما هكا
من هاد النقطه للعرض الكامل ديال الثوب. من بعد ما درت هاد الخط هذا غادي نجي لهاد البلاصه هادي وغادي نطلع ب10 سنتيم. علاش؟ باش ما تجينيش البياسه مجنحه من التحت، يعني كيكونوا الجناب طايحين للارض اكثر من القدام او لا من الخلف. غادي نجي ونعبر هنايا 10 سنتيم، غادي ناخذ المسطره نديرها بحال ما هكا. صافي دابا سالينا الفصله ديال الامام، غادي نقطعو. غنجيو حتى لهاد النقطه هادي اللي طلعنا من هنايا ب10 سنتيم، وغادي نجيو هكا. دابا غادي نجيو باش نديرو الخلف. الثوب هذا غنخليه كيف ما هو وغنقلبو، غنقلب هاد الجهه المسدوده اللي عندي. خلينا الثوب كيف ما كان، غير قلبته باش نرد هاد الجهه المسدوده اللي عندي. غادي نجيو ناخذ واحد الطرف من الامام اللي فصلنا، غادي نحطو بحال ما هكا. هاد 2 سنتيم هادي اللي خلينا ديال السفيفه ما غنحسبوهاش، غنتنيوها بحال ما هكا، عاد نحط على الثوب. من بعد ما قديت الامام ديالي حطيته فوق الثوب، كنديروا هاد الطريقه هادي باش بلا ما نعاودو نرسمو ثاني الخلف بوحدو ونرسمو الامام بوحدو. كنديروا بحال هكا، يا اما كنرسمو الخلف وكنخرجوا منه الامام، ولا كنرسمو الامام وكنخرجوا منه الخلف. وبطبيعه الحال كاين الفرق بيناتهم كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات ديال الباترون الاساسي ديال الفصاله. واللي ما شافوش راه غادي نحطو في صندوق الوصف لتحت اللي بغى يعاود يشوفو. وباش ما نضيعش الثوب كنطلع البياسه حتى كنلقى، يعني حتى كنوصل لهاد البلاصه هذه الصغيره وتكون البياسه عندي مقاده، عاد كنبدا نخدم عليها. غادي نجي لهنايا وغادي نعبر ونشوف الكتاف ديالي واش باقي هما عندي فيهم 21، يعني البياسه محطوطه مقاده. غادي نجي لهذا الفوق هذا، وكيف ما كتعرفوا الخلف تيكون زايده فيه ديك 2 سنتيم اللي هضرنا عليها في الفيديو اللي فات. غادي ندير هذيك 2 سنتيم، غادي نجي لهنا، غادي ندير الدوره ديال العنق بحال ما هكا. غنجي لهاد البلاصه ديال التركيز، غادي ندير ليها بحال هكا نعلمها، ونجي ندير خط بحال ما هكا، ونجي من هنايا تاني ونخرج بحال ما هكا. صافي، وغادي نهبط مع البياسه كامله، عاد غادي نقطعوها. غادي نجي لهاد البلاصه هذه ديال الخط الخصر او طول الحزام، وغادي ندخل في الخلف، غنحيد الامام وغادي ندخل في الخلف بواحد 2 سنتيم. علاش؟ الظهر ملي كنلبسوه بعض المرات كيكون بحال مبوقل من الخلف، يعني ما كيكونش ما كيجيش هكا صامت على الظهر، كيكون شويه مبوقل. داكشي علاش كنعاود ثاني ندخل عليه من هنايا غير بوحدو، كنحيد الامام وندخل عليه
وندخل على الخلف بواحد 2 سنتيم من جهه الحزام بحال هكا، وكنجي وكنخرج. يعني من هاد البلاصه هادي كندخل بواحد 2 سنتيم وكنخرج هكا. وإلا كانت السيده شويه عامره بلا ما ندخلوا على الظهر، نخليوه كيف ما كان، كيف بحالو بحال الامام، كيف ما فصلنا الامام. اما الا كان هكا شي حد ضعيف ماشي مشكل، واخا حتى دخلنا من هنايا بهاد 2 سنتيم هادي على الظهر اولا الخلف. دابا غادي نجيو نقطعو. صافي، وها هي البياسه ديالنا جات. دابا غادي نديرو الاكمام. هادشي اللي شرط ليا في الثوب. دابا غادي نصاوبوا الاكمام كيف ما قلت لكم. عندي الثوب وافي، داكشي علاش شرط هادشي كامل. عندي فيه 3 متر. دابا غادي نطويه على 4. غادي نخلي في العرض ديالو 24 سنتيم. غنجيب مسطره ونسطرو. غنجي من هنا لهنا نهبط ب 15 سنتيم. غنجي ونسطر وندير واحد الخط اخر من هنا لهنايا. هاد المسافه هذه اللي عندي من هنا لهنا نقسمها على 4، اللي فيها 28 هي 7 7 14 و7 21. هاد النقطه هذه الاولى غادي نجي. انتما هاد البلاصه هذه هي اللي مسدوده. هاد البلاصه راه فيها جهه محلوله، يعني هذه البلاصه اللي كتكون هنايا الفوق فوق الكم. غادي نجي من هاد النقطه هذه غادي نطلع بسنتيم بحال ما هكا ونحط نقطه، ونجي لهاد النقطه هذه الاخرى وندخل بسنتيم بحال ما هكا. دابا غادي نصيبهم، غادي ندير بحال ما هكا ونجي لهادي غادي تمشي لهنايا بحال ما هكا، عاد غادي تجي لهنا. دابا غادي نجي نعبر الكم ديالي من الفوق من هنايا. عندي فيه 63. غادي ندير نقطه، غنجي نسطرها بزاويه قائمه، وغنجي نشوف شحال بغيت هنايا في العرض ديالكم. العرض ديالكم انا بغيت يكون مجموع شويه. غادي ناخذ 24 مقسومه على 2 زائد سنتيم ديال الخياطه. 24 مقسومه على 2 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 13. غادي نجيو نحط نقطه بحال ما هكا. دابا غادي نجيبو واحد الطرف من الامام ديال البياسه اللي فصلنا. غادي نجيو ناخذ البياسه اللي فصلنا الدوفون ديالها، الامام ديال البياسه اللي فصلنا، وغادي نجيو نعبر هاد التركيز، الدوره ديال التركيز، ونشوفها شحال فيها باش نصاوب لكم قدو قد البياسه. فوالا غادي ندير بحال هكا ونمشي معاه حتى نشوف شحال عندي في الكم. داكشي اللي خرج ليا هنايا هو اللي كنحط هنايا. غادي نعبر ثاني بحال ما هكا من هنايا هكا، ونحط
داكشي اللي لقيت في البياسه عندي هو اللي نحط هنايا. يعني هاد النقطه هادي هي اللي بغيت انايا، كنمشي مع هاد الخط هذا اللي الفوق ونهبط معاه هكا لتحت ونحبس هنا هاد الخط هذا. غنجيب بيستولي وغادي ندير خط. صافي وها هو الكم ديالنا واجد. دابا غادي نقطعوه. صافي وها هو الكم ديالنا واجد. ها هي البياسه ديالنا هكا كتجي، كيجي العرض لتحت كتير